بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم طلعنا علم الجزائر، وأنا طبعا يعني مش عارفة كثير بس حرسمه. أول إشي بعرف إنه بيكون مقسوم بالنص، في هنا لون أخضر، بس بيجي أول إشي قمر زي هيك، هاي هيك علم الجزائر. أنا بتوقع إنه هيك. طبعا هاي بدي أكمل. انتم شايفين وخلصت علم الجزائر. وإذا بدكم إعلام حامل لكم. أنا قلت لكم ما بعرف أعمل كثير بس زبطته معي، هذا اللي طلع معي الشكل. طبعا النجمة رسمتها بس لونت هيك شعبيط. سلام.